السلام عليكم. نتمنى ان شاء الله غريقه كيكنيو مليح كلشي مليح. نهارا دقخ الملاوي مسمنات ثيقولاريين وداس نتقخ بوزجت نتقخ زروس الزبده وها حيت ني جان داس نتزجت جاني وذان تقصص لاستوما وزمات الشم زجت جهر داس نقدروس الزبده صافي ياتنك تقضي ماشينا العاصل وتنتك شي الطس تقدروس توها صافي غاري داخل منيت 300 غرام من تسقان فينو السميد الناس زدادني غاري تنجيش السكر مرح شفت مفاني شويه الخميره ومغرو خميره نيو صغنن نجيش طاب مزيان كي خديت نجيش مزيان 4 كيسان وما نحمل يفارينا على حسب شحال غتشتي وخلطني غاك هذيك كيسان وما نحمل الماشينه العصير وغنخبو تما بزوا ديال باش تسقى دي ماشينه نيكوا وخا تجي معليش غير ماشينه العسل ها هاك فانيش تعجبها دايس هي صفا بلي جا ديستكل شوت نجمع في السكر يا دا سنق فينو دي ماشينه العسل هذا سنق فينو فوالا صافي تنجد تخاوض مليح حتى تري دايس باش تسقان فينا نكي تخمي امار غوث يا صافي خاصنا نكمر صافي جيت خلطيت ماشينا العسل خلطيت 5-6 مينوت حتى رميت تقارغ ثمو نفارغ ديت بقشت كل الجن يسلم شحال على حساب الناس ملي جا ندروس انا ديك غير كاس وما نحمل واني كاس مزيان وما نحمل صافي روخا هذا سخاوط فارينه زخ على حسب شحال غتشتي فارينه غاري كيلو فارينه 3 كيسان وما نحمل صافي دغيا توك كي خدايس الخميره ومغروم تعاون يتقض غيان يتقرص غيان صافي تقي مخموع حتى تجمع الخليطه ما تقصيح شي يقوا يهوني يقوا تسمى تقص شي الطاس يبنى المرة تقص الصفوس ناي تقص الصروت وزما ديك يهون هاد تجمعات يشتي 750 غرام من فارينه دي يشتي 3 كيسان وما نحمل سودي باخر كيسان شغالي الكاس العنبه ديت وزنا الكاطو اللي وزن قدام صافي متخاوضه موهم بلا ما ديك قلت بنادم هذيك كري تقص الصغروت هونات صافي ها جمع خدمتوها ماشي جمع خدمتي ها تخمي قلت ميمي امان حمان ليس الخماره باش سقان فينو قلت ماشينا العسل قلت مليح ماشينا العسل الا بات النص غروم نسيت تفض يا خويا كوا وحز صافي خدميكا هذيك خدميكا خاص باللحم مليح امو هي تشخيج 5-6 مينوت امو عاود تقص صافي اصلا نستوجد نزيد غنقارص كير شويه الفارينه على حسب باش 3 طن جيد قليل الفارينه السميد فينو على حسب شحال من السمنه بس نكيج الخماره نكاطو نخلط مليح
انا حتى تفسي مره الخميره نقطو الملاويتي سبحانين ودا سنتبو الزجت ونوي زمان ديش الزجت لازم دروس من الزبده وصافي نقر شويه من الزبده نكوماسا نقص كل جنة تقص على حساب كل شتات على حساب 4 ونص ندق مستل موين هاد الصوف خفيف السينو الزجاج تنقص خمون تقاري سخوس الزجاج باش تيزغب صافي زعما شكا زعما شتوكا بوين تسيني داك من تكوي خصوفو سخمي عطاخ تكوخنت مي وين تكوي خشا فينوني الصدريات ماشينا العسل مليح كيخدا سفارينا كين تخمي كوين تسوفوس زعما شكيت هوننت صافي انت نقص انا اخو تسيني مش انتي يقولت قاع صافي خاصني نكمرمو سبحان الطاس سورتو اذا سنتبو الزجت صافي عقد قيد نعش نتمسمناتين مزيانين نجيبو مغاد ديش تاع حلوت صافي اخص نتك خميكه انت فيلمي خص ميكايا صافي انت تحاول 5 مينوت هذا تحت 5 مينوت صافي المسبنات نخ تحت 5 مينوت وها حيت سنت شويه الخميره باش تخمر الطاس نهار رحمو عضبونت استني داخمي كوينت وسخ مشحاره تحت مي غير 10 مينوت وها تحت تسكرشي كير شويه الزبده تفسي على حساب كير تفسي شويه تجي الطاس هكايا باش سقان فارينة نيد فينو باش سقان تنيك السوفان غاتو كيختدا صافي نكومونسا ندهن ماني غنقارص خص ندقو الزجاج دروس الزبده وها كوانت دغيان اخونت كوانت دغيان ها ندهن شويه الزبده باش نتنق فينو اللي نسوج ذا مني نقامو شويه الفينو نقامو نتنق شويه الزبده عاود شويه الفينو صافي نقامو نتزياشا تقريبا طاخونت فهمت تسنتي الملاويتي سبحاني صافي خاصني نكمرمو حتى تيتقارص مره ايوا قارص نسنته هنا انت الطاس حنتجربو نتا شنو تعجبني تسوا الطاس حيت ودا سنتبو التماره ونيبكا وران والو تقارص دامو شويه الزبده شويه الفينو شويه الزبده شويه الفينو نقربمو عاود نسنك شويه الا خميتي انت سامو تفصل خصك تزيان تشا هذا خجيتا امو صافي اتبلح باش ودا يتفسي فوالا صافي كيخدم قرايح حنا قارص خصنت قارصت شويه الزيتين شويه الزبده صافي هذيك كثير من القران
حتى المقرا هنا. الجليل الصوص باش تبسين باش نعمل السلايس تدمجله هنا. نخلو وسط الزبده باش تقاد مزيان. حيت بدا بيدك شي حاجه ديك خصنا نجيب مقراوات باش تكمل خضيان. هذا غروم هذا بالسمنات من ما تكغسن 2 مقراوات. كاستي تصبح نتا الطاس مش عخونت وفنت كنت مرقت الناس تصبحاني نطاس. باش وفنت مرة وفنت فسوسنت يهوننت وقسي حنتشا دغيان تقونت دغيان تننهت دغيان تقارصنت صبحنت الطاس يقول تيغوع الشيء خمو من بنان موسين دغاسي وذان دغيان انتي ديك وتعطي عطشا اديرين تومات اديرين تخي فوالا. صافي هكا كيما رخصنت عاد شي شويه الزبده قاتلايت قاتلي جي قمانيت اوميغا 3 دروست غير دروست باش قيمت اخونت يصبح مطاطاس ولا راه كينت نتا موس الطريق زين تكيخ ما راه عاوز نتقنت ويا مني وخاص ندمين تشا صبح مطاطاس شنيت اخونت شنيت عقم تمر حرا غادا اخر عاود ورق مطاطاس مرقين غادا اخر تسنتي الصبحان تيك مش سبقنا صافي هاكا نخدم شويه الزبده قاتلايت تا صبحان فسوس عاد مطاطاس عاد حمنت كيسنت نقدم شويه نتمنت سنت نكتمنت نخنيتي لا كل جن ماشي سي تعجبنتش واخا حافيه مني تصبحاني نطاس حيت كيغدا سنتي جن تيشيرت نفاني فوالا. تمني ان شاء الله تسينت المسمناتاس الطريقه مزيان تكيخنش ما عجبنتاش نتقنت يجي لايك يوتيوب ابونت على شانينو ما خصنت ما عجباش ما صافي شان الجديده عاش انت دياول. تمني ان شاء الله غريقه كنت مليحه تسينت المسمناتاس تصبحاني نطاس. يلا بسلامه على غوصه النوني ان شاء الله.